تحدي اليوم، آخر واحد بيطلع من المسبح والترامبولين بيكون الفايز. يعني ما بدك يعني هلا إذا أنت بدك تروح على الترامبولين بدك تطلع منها بدون ما تدعس على الأرض. كيف؟ ما بعرف. يعني حتى بدنا ننام فيها؟ ما بعرف. أنا آخر واحد بيطلع، اللي بيطلع أول واحد بيستسلم، الثاني بيكون ربحان. شو؟ بس إذا تنط على الترامبولين ما في شو اسمه تدعس على الأرض، إذا دعست على الأرض بتكون خسران. يعني إذا دعست هيك؟ إيه بتكون خسران. لازم هيك. أيوه. لا تدعس هلا. شو موافقين لنبدأ التحدي؟ يلا أول تحدي إلكن بالمي، مين بضل تحت المي؟ رح عير على التليفون لنشوف مين بضل أكثر شيء تحت المي. بدكن شو اسمه تكونوا تحت المي. رح أعمل ابدأ على المثبت، 1 2 3. مع بعض؟ ايه مع بعض، مع بعض، مع بعض لنشوف قديش مين اللي رح يضل أكثر. اللي بيضل أكثر هو الفايز. توفيق لا تغش تطلع راسك وتنزله، شايفتها خسران توفيق. طلع أول. مين؟ انت. أنا فزت؟ توفيق طلع فورا. شو مستعدين تضلوا اليوم كله؟ رح تاكلوا وتشربوا هون. سؤال، كيف بدنا نفوت على الحمام؟ ما بعرف، ما دخلني، اللي بيطلع خسران. يلا هلا تحدي تاني، بدكم تفوتوا الطابة بال هون بالدائرة الفاضية، انتم مغمضين عيونكم. يلا مين بده يبدا؟ يلا من صغير لكبير، خلي توفيق اول، انت مغمض عيونك. يلا ارجعوا لورا. يلا 1 2، انت مغمض عيونك ها. يلا زت بس. خسران. يلا محمود، يلا محمود غمض عيونك. ايه ماشي يلا. لا إيه توفيق غش، سحب لك اياها. توفيق بلا غش. لو كانت يعني كانت رح تجي. جرب مرة ثانية، 1 2. اوه يلا توفيق دورك، اسا مرة، كل واحد بيطلع له اسا مرة. يلا توفيق يلا. ايه ماما تمام. يلا توفيق. اوه صارت برا المسبح نهائي، جبت لهم اياها فهودة. يلا دور محمود هلا. يلا محمود. يلا اللي بيطلع بيخسرها، خلوكم بالترمبولين. يلا محمود، 1 2. اوه هسه بدكم جولة ولا خلاص؟ يلا يلا توفيق غمض. يلا لنشوف. يلا 1 2. اوه برافو، 2 1. بس محمود 2 توفيق 1. يلا محمود لنشوف مين محمود الربحان. التحدي الثاني، حط الطابة على المعلقة وبدكم تجوا لنهاية المسبح بدون ما توقع الطابة منكم. يلا نعم، اللي بيطلع خسران. يلا يلا محمود حط الطابة على المعلقة. شكلكم برتو كنتوا تنتقلوا على الترمبولين بعد هذا التحدي. يلا 1 2 3، شوي شوي. اوه برافو محمود. يلا جولة تانية، يلا جولة تانية. 1 2، على مهلك محمود. يلا توفي. ايه حبيبي يلا. توفيق لو كفيت كنت رح تكون ربحان. يلا اسا مرة ثالثة. يلا الجولة الأخيرة، جولة أخيرة. يلا 1 2 3. محمود اطلع، محمود وقعت فورا، وقعت منك. يلا اطلع، يلا توفيق تابع. خسرانين. شوفي متى ما طلعت خسران، ما دخلني انا. يلا اللي بيطلع اول واحد بيخسر. يلا شو؟ لا ما دخلني، دبروا حالكم. انتقلوا على الترمبولين وبردانين كثير من المسبح. يلا هلا بتدفوا شوي من الشمس، البسوا الجاكيت. ومعنا مشاركين بالتحدي أمل وفهد والتسنيم وريتال. ما واضحين كتير على فكرة. شو جايبين معكم ألعابكم؟ هلا رح نشوف. يلا كيلو لنشوف مين رح يطلع أول واحد. أنا من مرة أطلع، أنا فوز. بدك تفوز؟ إذا بكرة ولا حدا قصة طلع بيكون خلص. معقول تناموا هون؟ لا. لنشوف. حطوا هون مثل الخيمة عملوه. لنشوف. وين رايح محمود؟ ما حدا بده يطلع؟ ما بدكم تطلعوا؟ شو جايبين معكم؟ لا محمود. أنا ما جبت شيء. ماما السؤال، يلا. نفوت على الحمام؟ ما بعرف، دبروا حالكم، اللي بده يطلع خلص. يلا. أي شوية تحدي. يلا لا، يلا كل مين يقفز لنشوف مين بيقفز أطول قفزة لفوق. يلا اللي بدكم تنطوا مين بينط أعلى نطة. محمود نايم من هلا. محمود قوم بدنا نشوف مين بينط أعلى نطة. يلا لنشوف. بدنا ننط، هي تحدي ننط. لا. يلا 1 2 يلا. محمود أطول. هو يوم كامل بالترامبولينا. خلص stop stop. يلا هلا انتم مهمتكم تلعبوهم وتسلوها بالترامبولينا. يلا عم يتخانقوا على القناع. يلا مهمتكم تلعبوهم وتسلوها. يا توفيق صار baby وعم يشرب ببرونه. شو مين بده يطلع؟ ما مليتوا؟ بس ممنوع التليفونات. وين تليفوناتكم؟ لا شايفتهم فوق ليكم مبينين. هات تليفونك وهات تليفونه. ما حدا بده يطلع. يلا مهمتكم تلعبوا الاولاد. يلا لعبوهم. وهون الفريق هون قاعدين وجايبين العابهم وعم ياكلوا سميري. وانتو شو عم تخططوا؟ هدول عم يخططوا لشيء. هاتي ما بعرف شو عم بيخططوا هدول الكبار. يلا صحة. شو؟ اذا ما بنقدر نفوت على ايه تصطفلوا. انا ما دخلني، اللي بيطلع برا خسران. ماما انت صح بدك تجيبي لنا اكل. ايه وبعدين نحن بناكله. ايه لك كل شيء هون، واللي بيطلع خسران. يلا انا رح احضر لكم اكل وارجع لشوف، بس رح راقبكم. شو صار معكم؟ ما بدكم تطلعوا؟ لا. طيب اللي بيطلع بعتها هاد كوس سنوبيا. لا لا فهد اتركي انت فوتي. طلع. يلا خد سنوبيا، خد وحده. لا نقي وحده. ما دخلني انا. فهد بس ما نعمل مساج. اعطيني وحده. لازم تطلع. اتركي انت. ما بدكم تطلعوا؟ لا ابدا؟ لا. طيب هلا جايبت لكم تحدي، في بايدي سنوبيا، اللي بيحزر شو لونها بياخدها. احمر، اصفر، اصفر، اخضر. يلا توفيق شو؟ ازرق. تسنيم احمر. احمر. يلا احمر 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 احمر. انت شفت؟ لا شفت، لا شفت كذاب. خيريتا. هلا بقيان توفيق ومحمود، شو برايكم لونها؟ اخضر. انا برايي اصفر. هي لونين، اصفر واخضر. انت شو رايك؟ زهري. انت اخر محاولة. واحمر. انت؟ زهري واخضر. لا محمود، لانه فيها اصفر وابيض. يلا لسه وحده، يلا اخر وحده. لا توفيق بده يقول، ارجعي انت توفيق لانه ما اخذ، لنشوف رح يحزر وياخذ. اخضر. لسه معك محاولة. اصفر. صح. يلا يلا هلا معي سنوبيات رح زدت لكم اياهم من فوق لنشوف مين اللي بيكمشهم. 1 2 3. مين اخذ؟ مين اخذ ومين ما اخذ؟ انت قديش اخذت؟ مين اخذ الباقيين؟ انا اخذت 2. وانت؟ لسه في 2. مين اخذها؟ مين اخذها انت؟ ما اخذت انت؟ يلا يلا فهد وريتال، انت اخذتي معهم. انا اخذت واحد، هي اخذوا 2 وواحد اخذ. وقديش مبسوطين انتم بهالتحدي انكم قاعدين وعم تاكلوا وتنطوا؟ انت لسه وحده. يلا. اذا مطرت رح تفوتوا لجوا؟ لا. اكيد؟ لا الصراحة انت قوة. يعني رح تخسروا اذا فتوا لجوا. ما رح تفوت؟ والله انا ايه. بدك تفوت اذا مطرة؟ انا لا. انا لا. على فكرة في غيم اسود، ها؟ شايفين الغيم الاسود؟ خلص اكسبوا حالكم واطلعوا. لا انا حوقفهم. يلا. انا كمان. شو؟ انا كمان. انا كمان. مين بده يطلع؟ مو انا. هات التليفون لها. هات هات، انا مدبر حاله. هات التليفون. ممنوع تليفونات هيك، بتضلوا لاخر الليل. هات التليفون. بس لفوفة البيت هاي، بس لفوفة بعطينا اياها. رح يشوف قديش مطر وبيعطيني إياه، لانه ممنوع تليفون. يلا. بس غيم. تمام، هات التليفون. ممنوع التليفون. لا اذا ما اعطيتني التليفون معناها خسران من التحدي. يلا محمود خسران اذا ما اعطيتني التليفون. هاته. لا هات التليفون، انا ما عم لك اعطيني بيت التليفون، حطه بالبيت. يلا. مش اخر مرة اقعد عليه. لا هات التليفون. يلا رح شوف لايمت رح تضلوا. يلا انا هلا هسه رح اعطيكم وقت ومجال. يلا لنشوف ايمت رح تطلعوا. ما بدكم تطلعوا؟ ليكي كيف حاطين الاغراض هنيك، مجهزين كل شيء. ما من مرة. ما رح تطلع؟ لا. هلا بنشوف. يلا يلا سلوا حالكم لنشوف. هيك عم تتقاتلوا. ليه بدكم تضلوا عم تنطوا؟ لا ما رح زت لك طابة. ومان عندك كومة سنوبيا، بس هي ما اكلتهم، انت اكلتهم. محمود اكل هم المطر. هلا بس تكبس لشوف مين الشاطر اللي بده يخسر. لا كلي ماما صحة. شو صار معكم؟ تعي اطلعي ريتان، ما بدك تخسري. انت طالعة اول وحدة رح تطلع تسنيم. لا لا لا، اعطيها سلايمة. يلا تسنيم رح تطلعي وتخسري. عم تطلع شو اسمه تدور حوالين الترامبولين. يلا انا ناطرتكم هون، ها رح روح ابعد من المطر لشوف اذا مطرت مين رح يجي. اذا نزلتي خلص خسرانة. لنشوف. يلا انا ناطرتكم. وهاي بلشت بدها تمطر شكلها. شو صار؟ شو ها؟ طيارة. ماما لا طيران، هاي طيران. بلشت تمطر تمطر. وهوا قوي على فكرة، ها؟ ليكو المطر. تيجي الشمس. صار المطر، شايفين؟ إذا بتطلعي امان كبست. اوه مين بده يطلع؟ مرة أنا لا، أنا لا. شو محمود؟ تسنيم اطلعي هلا بتمرضوا، ها؟ انا واقفة هون ما عم بسترجي روح. لك عماهلكم ليكم بس خربتوها. يلا انزلوا عم تمطر. يلا عم تمطر. يا عم يتخبوا مشان ما ينزلوا. يلا انزلوا. خلص راحت المطرة، وقفت، ما بقى ليكوا المسبح. راحت راحت راحت، عم يكشف الجو. راحت. لفوا على حالهم. خلص طيب يلا استسلموا واطلعوا، استسلموا واطلعوا. انا عم بعمل اكل والما بيطلع ما رح يتغدى. انا ما رح اكل. بس هيك الحمد لله لانه ما راح تبطل لاني هيك شجعانة. يعني رح تضلوا بدون اكل؟ ماما انا نعسانة بدي انام. اي يلا فوتي. لا احنا هون. والاكل؟ لا ما بدنا، ما بدنا اكل؟ ايه تصطفلوا. انا رايحة اكل، اعملون مغريات. ماما بدنا ناكل هون. ما في اكل. انا ما دخلني. لا تصطفلوا، لازم تصبروا. لا خليها معك. يلا انا راح اعمل اكل واجي اشوفكم، انا عم راقبكم من الشباك. ايه ماما يلا فوتوا. لا شايف ناكل هون. لا فين؟ يلا انزلوا. لا. ما في اكل بترامبولينا. طلعت برا. لا ما طلع، لا ما طلع، لا ما طلع. يلا اللي بده ياكل بده الرز 10 دقايق وبيستوي. اللي بده ياكل بيفوت وبياكل جوا، اكل برا ما في. يلا شو مين بده ينزل اول واحد ياكل؟ يلا محمود. بس محمود لسه ما صار الرز والله، بده شي 10 دقايق. شو انت اول واحد بدك تنزل؟ عن جد؟ عن جد محمود؟ تعبت؟ على اساس للمسا بدك تضل. يلا انزل. عن جد؟ يلا مين بده يطلع اول واحد؟ طلعت لا لسه ما طلعت، لا لسه ما طلعت. يلا توفيق محمود طلع. لا محمود ممنوع بالمي بقى خلص. طبعا لا. شو هلا؟ يلا توفيق. يلا قوموا بقى، مليت انا. لا. وانا عم صور. لا. يلا. لا. شو مين بده يقوم اول واحد؟ يلا اطلعوا. بعطيك تقوم تاكل اكل الغدا رز وكفته. ما بدك تاكل رز وبطاطا؟ لا ما رح اعطيكم 50 يورو. طعمكم بوزة بعد الغدا. لا بعد الغدا. يلا اللي بيطلع اول واحد بياكل بوزة، بس بعد الغدا. ما بدكم؟ لا فهد ما هلا البوزة لبعد الغدا، بعد ما بناكل رز. اول شي بناكل رز بعدين بوزة. شو تطلع؟ شو ريتال تطلعي؟ ما بدي. لا ما بدك تسنيم تطلعي؟ ما بدي. ما بدك؟ ما بدي، ما بدي اطلع على ايه؟ تطلعي بس اول شي ناكل رز بعدين بناكل. اول شي بتاكلوا رز جوا وبعدين شو اسمه بوزة. شو؟ بعدين عضم. يلا شو؟ ماما انا معيش ضو. ما بدكم تطلعوا؟ ما رح تاكلوا هون ها ولا تتغدوا ولا شيء، ما رح اجيب لكم انا اكل لهون. ما بدكم، ما جوعانين؟ شو هلا؟ يلا اطلعوا. لا. ما في غير عم تنطوا، ما بردتوا؟ لا كنا من ساحل اهلي عم ناكل بدون. شو هلا؟ اطلعوا. لا محمود كون انت الشجاع. جاية مطر. بدي طلع شو جاي. ليك شو جاي من هنيك. يلا يلا. يا شو؟ شو لا ما تطلع. انا رح احط الاكل وانتم تصطفلوا، خليكم قاعدين هون بلا اكل. يا حرام فوتوا كلوا جوا. شو بدك؟ ايه فوت اشرب. ماما اعطيني. طب اعطيني واحد قطعة. خدوا. ولا قطعة رز. بدي مي. ولا نتفة. لك بس. خدوا كيلو حصرة. هذا ما عنب. تاكل؟ هذا ما عنب يعني. اللي بده ياكل بده يفوت لجوا. شو؟ تفوت لجوا. فهدى ما جعت؟ ليك هاي كثير حاملة. ما حرام عليكم مشان فهد هلا بده يضل بلا اكل. شو؟ تفوت كن بطل وفوق. ما بدك؟ يلا تعالي لتسنيم مشان تاكلي بوزة بعد الغداء. امان. تاكلي بوزة بعد. يلا شو؟ انا اكل ما رح جيب لهون، الجوعان يلحقني على الصالون. انا راح احط غدا، اللي بده ياكل يلحقني. هون اكل ما في، واللي بيتغدى جوا اللي بيطلع بياكل بعدين بوزة. شو؟ ما رح تقوم محمود؟ اكيد؟ اي خلوكم جوعانين تصطفلوا. انا رايحة اتغدى. باي. رايحة اكل، رايحة اخذ معي الحسرة. لا ما بدي اعطيكي ولا وحدة، انا قلت ممنوع الاكل بالترومبولينا. يلا شو؟ ما حدا بده يطلع؟ اكل. لا اكل، ما حدا بده يطلع؟ ما حدا بده يطلع؟ لا. اكيد؟ لا. تمام، bye bye، انا رايحة اكل. يلا قوموا كلوا بعدين بتلعبوا لعب عادي بالترامبولين. لا ما بتخسروا، اطلعوا كلكم مرة وحدة. طلعوا صغار بعدين الكبار. قولي والله انه ما اخسر. لا انا ما بعرف، بده يطلع اول واحد بيكون خسران. ماما اللي بيطلع اول واحد بيخسر، وبيضل اخر واحد ربحان. انا رايحة احط اكل، اللي بيحب يتغدى يلحقني، وانتوا تصطفلوا. يلا باي باي. وسكر الباب. تسنيم خسرانة. يلا انزلي. وكل مين شرب مي خسران. ليش تشرب انت خسرانة؟ اطلعي يلا. يلا تصطفلوا ها. هم خسروا. يلا تسنيم وريتال خسرانين، طلعتوا لانكم شربتوا مي. ريتال ما عملت شيء، ما طلعت جابت. بس شربت من المي اللي جابيتها. طيب يلا تسنيم اطلعي انت خسرانة. انت اول وحده طلعتي. يلا تمام. لا ما والله زي ما انت صاحب الفكرة وانت خسران. لا والله زي ما هي انا قلت لها انا بنقدر نطلع نقول انه بدنا نبول ونجيب هاي. اخر شيء قالت لا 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 عندي فكرة، هلا انا رح اطلع وروح كاني بلت وجيب ماء وجيب اكل. ايه والله هيك قالت. لا والله والله. تمام تسنيم خسرانة. يلا انا رايحة اعمل اكل، واللي ما بيلحقني ما رح ياكل. تصطفله قصدي حطيت الاكل. أنا رايحة اعمل اكل، بضل عم اعمل اكل. لا ما حرام علي هيك التحدي ولا لفهد. اللي بده لا ما رح اجيب اكل لهون، اللي بده اكل يلحقني. يلا طلعتي ريتال وفهد. يلا السبق خسرانة، لو ضلت خسرانة تسنيم. يلا اطلعوا مشان ناكل. وانتو شو ما في اكل ابدا. تصطفلوا. تعي تسنيم يلا مشان تاكلي. خلص انتي طلعتي تسنيم. فهد امل كمان. يلا يلا تسنيم. يلا فهودة تعال مشان ناكل. يلا تسنيم خليهم لهدوك يصطفلوا لشوف لأيمت بدهم يضلوا. يلا تعالوا. يلا خلص اطلعوا بدنا ناكل. نعمل شي تاني بالترمبولين. يلا يلا قوموا بدنا ناكل. ولاش خلص بس انه هيك. شو؟ 1 2. شو محمود؟ هلا يعني اللي بيطلع رح ياكل بعد الغدا بوزة، واللي ما بيطلع ما رح يكون له بوزة. انا رايحة اكل ما رح استناكم. شو؟ بدك تجي؟ لا؟ ايه خلص تصطفلوا. بتعرفوا اذا انا شلت الاكل وانتم بعدين قلتوا خلص استسلمنا وبدنا نفوت ما بقى رح تتغدوا؟ بتعرفوا هذا الشيء وعن جد ماني عم امزح معكم؟ ما رح حط بقى غدا مرة تانية. فإذا بدكم تاكلوا قوموا كلوا هلا. وبالنهاية تصطفلوا. يلا بدي أعد لثلاثة. 1 2. متى ما شلت الأكل ما بقى حدا رح ياكل. قلتوا لي استسلمنا خلص. شو؟ شو محمود؟ طيب اطلعوا اثنيناتكم، حطوا اثنيناتكم اجركم تحت، بتكونوا اثنيناتكم خلص. طالما اثنيناتكم متنحين معناها خلص اثنيناتكم فايزه. ها؟ خلص تصطفل. انا بالنسبة الي انتهى التحدي، خالصين.